وحده اخرى. ومنين قال الاعتقال عرفت بان القضية زعما صعيبة شي شويه، وقلت انا يا ربي اللي درتيها ليا انا قابله بها، ويقدر هاد الشدة هادي بعدتني على بزاف د الحوايج وشفت بزاف د الحوايج بعينيا وبعدت على الشر، والله يجعلها مغفرة الذنوب. ولكن قول لهم راه بان بنادم خايب بعض المرات. ما مع بقاش نثيق انا، ما بقاش نثيق. هادي اللي بغيت انا اخبارك. وليت انا كندخل في الحيط دابا، كندخل في الحيط كنقول اسمح لي انا بوحدي نعيش بوحدي، نعيش بوحدي بصح بدو نعيش بوحدي. دابا le problème c'est que y a des gens انا ما كنعرفهمش، واش انا لداخل انا ما كنعرفكش كتسبني وتعايرني وبزاف، وانا لداخل في الحبس انا ما كنعرفكش، te connais même pas، وخرجت ومازال قالك علاش خرجت كاع، اشنو ما رجعش السوشيال ميديا زعما ما فهمتش، ما j'ai pas compris. moi انا هاد الناس كلشي من زعما بحال يقول لك موتي كل قوي يقتلوه يقتلوه. راه قدروا، هاي ils peuvent le faire. الهام راه هادشي صعيب بزاف، صعيب صعيب. وشوف واحد الحاجة، انا كنامن انا بالله ان الله يمهل ولا يهمل، مازال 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 كل واحد غادي ياخذ حقه. انا صافي خديت حقي، شي انا خديت حقي وتغسلت من الذنوب ديالك، شي درت شي ذنب خايب راني صافي خلصته. دابا انا رميتو بالي، خلي بنادم يهزو جديد. انا ما كن attaquer حتى شي واحد في هذا ال live، ما كنقول حتى شي واحد انت درتي ليا ولا فعلتي ليا، ولا كنقول هذا فلان ولا فرتلان، كنهضر en الناس عارفين غير تعرفوا كلشي. اي واحد الا انت ما تقدري، الا انت ما تقدري انا وياك، اجي نهضر معاك دابا انا وياك، تقدري تخرجي من السوشيال ميديا وتمشي ديري لي شي قالب خايب تخليني تخبريني فيه. انا قالب مثلا انا تنطلع نضرب نعطيك انا في السوشيال ميديا نسبك في اللايفات، نعطيك علاش كتقلبي، ولكن نخرج la réalité وندمر لك حياتك. انا راه تهرسوا فيا بزاف د الحوايج. هذاك اللي تيدير هكا راه هذا راه الشيطان غادي يشوفو يهرب. ما كاينش. شوفي انا تهرست ماديا، تهرست معنويا، la famille ديالي مساكن ما خلاو ما داروا معايا، وكنحاولوا دابا نجمعوا شوية ديك الجراح بزاف، راه مجروح، الجرح محلول مشتت، تنحاولوا غير نجمعوا شوية كما كيقولوا بيطادين، كتجمعي شوية كتخيطي بشوية بشوية، كتخيطي وكيتحل وكيتخيطي وكيتحل. انا بشوف فيا بزاف، كنت ديما ضحكه ناشطة، تامر تلاقى معايا ما كنسوقاش، ما على باليش انا كاع. وليت دابا ما خبرك كنبقى نحط راسي وتنبقى نقول يا ربي كل ليلة كنهز كفوفي للسماء، حسبي الله ونعم الوكيل كل ليلة قبل ما احسن حاجة. هذيك احسن حاجة. خليهم دابا تشوفي وغادي تشوفي بزاف د الحوايج، تسناي. جاية الضربة تسناي. و je demande حبيبه. سؤال is kind of funny، لما دخلتي الناس تعرفك؟ لا ما كانوش بزاف دوك الجداد اللي كيدخلوا، لحقاش ما مضروبين اللي جالس في الحبس 8 سنين 6 سنين ما كيعرفونيش 20 عام. donc هذوك اللي كانوا كيتشدوا بحال دابا جدادين كيدخلوا ضربوا الجرح كيحطوهم في الحجر الصحي، كتدخل قيده غيث قيده غيث هي قيده غيث. مساكن كانوا ظريفين الله يسهل عليهم، كنفرح لهم. هادي كل نهار فاش كتخرج شي وحده كيبقى يزغرتوا ليها، كيبقاو يطلوا، كنشوفوا مسكينه راه خرجات والفرحه. وحده عاوتاني مسكينه كانت ضربات 15 عام وجا ما عرفت العفو، واقيلا جا العفو، خصوصا داك العفو الملكي الله ينصر سيدنا، كيدير العفو الملكي شحال كيفرحوا الناس. زعما شنقول لك، شفت مناظر خايبة بزاف، وشفت الناس كيمشيو كيخبشوا استئناف الجنايات، كيجيو غير كنسمع الغوات كنعرف بان تحكمات ب 20 ولا 25، couloir كيتهز، ال couloir كيتهز بالليل. تخيل كنكون ناعسه حتى كيجيو من المحكمة كتسمع واو سيدي ربي والغوات، باش كندوك الموظفات كيبقاو يسكتوا فيهم وديك الشيء الغوات، كنبقاو نهضروا غير من مالك اختي، كتقول اختي ضربوني ب 20 عام اختي، وتشوفي ديك الساعة اختي عرفتي القلب ديالي عرفتي ما كينعسوش مساكن البنات، عرفتي vraiment تيبقاو حنا ما كاين الحنيه بعضياتنا، فهمتيني؟ ايوا عرفتي بنادم كيمشي للمحكمة، خصوصا دوك الجنايات كيمشيو مساكن كلهم كيترعدوا، تعرفوش كاع الحكم ديالهم شنو. انا ملي كنت قبل ما نجي للميريكان مع بابا في البوليس، هو مرة تيخلعنا، تيدينا الكوميساريه ويدينا بس واحد النهار انا وخوتي، راه وهذا الشيء راه قديم الزمان، عرفتي في التسعينات باقي صغار عرفتي. ودخلت عرفتي تشوف داك الشيء، انا صغيرة ودابا تنعقل تنقول واو، وتيبقى تيعاود لينا تيقول لك هذاك راه دارها، هذا راه دارها، هذا دارها، فهمتي؟ وكنت صغيرة وتنشوف ديك الساعه، عرفتي، ديك 14 عام، 15 عام، تنشوف تنقول واو، دابا هاد الناس كاين فيهم اللي ما دار والو، كاين اللي دخل. ماشي ما يمكنش واحد ما داير والو يحكموا عليه. ماشي ما داير والو، بحال يعني شي يمكن حاجه. شوف الهام. غا ما يمكن حتى شي واحد غيقول لك انا ما دايرش، راه انا داير. راه كلشي كيقول لك، كتجي عند شي وحده كتقول لك داير، كتقول لك انا ما درت والو. راه ما يمكنش. راه شوفي، راه ما شاء الله، نحن نحترم القانون والقضاء تبارك الله عليه. القاضي راه كيبقى، خصوصا الجنايات، راه كيبقى ياجل في الجلسات باش كيدير التحقيق ديالو، باش ما يعطيش الحكم ديالو ظلما وعدوانا. راه كيبقى يحقق ويحقق ويحقق ويعاود ويستجوب ويستجوب. راه الجنايات راه يقدر تمشي حتى لعامين 3 سنين ديال التحقيق عاد يحكم عليك، باش ما تاخذ الوقت. يعطيش الحكم ديالو هكاك. يعني واحد الحاجه، ما جيتش نقول لك انا ما درت والو وتشديت، راه ما كاين حتى شي حاجة والو. بحال دابا انا شديت على الفاظ النبيه، قلت الفاظ نبيه، تشديت عليها وتبعتني النيابة العامه، ولكن التشهير ما كاينش، انا ما تشديتش على التشهير. donc الواحد فهمتي، 4 شهور دوزتها صافي، الله يجعلها مغفرة الذنوب، وتعلمت ما نعاودش نخسر الهضرة وداك الشيء في ال live. حنا ضاحكين ناشطين بلا تخسر الهضره. بالنسبة للناس صاحبتي، راه ديك الشيء راه فهمتي، بحال ما عرفتش اختي، داك الشيء بزاف تما. وداك وفي خبرك فاش المرة الاولى فاش شديت، راه الجيور راه تشديت في الجيور ديال مكناس، وجات صطافت هزتني من مكناس داتني لكازا، تمرمط انا مزيان. تخيلي جالسة تما 12 ساعة في الجيور د مكناس، وجات صطافت من كازا، جات هزتني من مكناس وداوني لكازا، حي المولاي رشيد، وبت السبت والحد، ومراعاة خداو. تقدمت للوكيل الملك نهار الاثنين على اساس انني غادي نخرج نهار الاثنين، استقدم بشر، ولكن ماشي مشكل. هادشي كلشي، شوفي، هادشي كلشي كيقوي، ولكن هادشي كيبقى كتبقاي تفكري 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 تفكري، المخ ديالك تيبغي يحفى وكيربي فيك واحد الحقد ماشي من طرف ديال الناس، وكتبقاي ما كتلقى ما ديري، كتبقاي تدعي غير الله سبحانه وتعالى. تمرميطه المرة الاولى عرفتي، تمرميطه واللي بقى فيا المنظر هو ان ملي كتهزوني بالصطافيط وداكشي، درت لقيت، المهم لقيت العائلة ديالي كتغوت، ماما مسكينه، وداكشي ما عجبنيش داكشي، واحد المنظر خايب. شوف، حتى واحد ما غاديش يحس بهادشي غير اللي اللي مر. لان انا ما عمر ما دارنا ما شافوني زعما كنا نطيح. هي اللي شاف وهاد، شوفوا، وعرفت بحال دابا انا مثلا. دابا المشكلة الهام، دابا كما كيقولوا بنادم، انا عمرني ما اديت واحد، واخا كاع اديت كل شي حاجه، انا je préfère من بنادم يضربني، يدفل عليا، يسبنيش، واخا مولفين شي ديال ال social media، باش بان بنادم يبقى يخطط لك شهور باش يوصلك للحبس ويزيد يضغط عليك انت في الحبس، ومازال تيزيد يغرق، باش يزيد يغرق لك الشوارع، فهمتيني؟ Yes. هذه راه حاجه، راه الله سبحانه وتعالى وقف معنا والحمد لله داز باش ما كانت. وبنادم دابا تيبقى يخرج، كيبقى يشوف ضحكه وداك الشيء، تيقول لك خاصك ترجعي. دابا كيبقاو يردوا لك هذيك ال point faible، فهمتي، خاصك ترجعي. انا ما ديرش، ما تخافش، ما ديرش، ما تخاف، صافي. الديب كدوز عليه مرة واحده، صافي. ريتا والواحد يتعلم بزاف فيها، بتعلم. ولكن اخي، شوف، الناس كيخافوا من جوج الحوايج، الحبس والموت. الحبس والموت هما اللي كيخافوا منهم الناس. احنا دوزناه الحبس والموت، فوق ما جات مرحبا بها. ربنا هو اللي متى ذاك اليوم تيجي بحال مخار اللي بيجي مخرج. انا اقسم لك بالله خويا تامر ان حقي غادي نشوفو بعينيا ويختار الله سبحانه وتعالى، الله سبحانه. ولكن لا ثقة في هذه عتيقه. او كاين ثقه. انا وليت قلت لك جنابي خيالي، وليت كنخاف من هاد الساعه. هي داك الشيء تنقول. غيتا، انا ابن عمي انشد بسوريا 35 سنة يا غيتا، 35، اللي الله يعطيه الصحه، بحال اللي مات. يعني مراته عندها جوج اولاد، ولده كان عمره 6 شهور والثاني كان عمره سنتين. علاش تقبط؟ علاش مشى؟ سياسه. السياسة كيطولوا. 35 سنه، تخيلي يا غيتا، بحال انساو انساو. صافي راه. يعني خرج للدنيا بحال يلا تزاد من كرش امه. حياته ضاعت، ماشي. امن بالله. كنامن بانتقام الله سبحانه وتعالى. شي تنعس وتقول حسبي الله ونعم الوكيل وانت مظلوم. مع الحب. بنادم خاف خاف. عباد الله، يا عباد الله، واش ما كتحطوش الموت قدامكم؟ واش ما كتخافوش بانكم تخرجوا تموتوا، تضربكم طوموبيل، تجيكم crise cardiaque؟ ما كيخافوش، ما كتخافوش، ما كتامنوش بان كاينه واحد الحياة في الاخره. راه كاينه حياة واحدة اخرى. راه هاد الحياة اللي كيامنوا بها المسيح، كيامنوا بها كلشي، المسيح، المسلمين، كلشي كيقول كاينه في الاخرة دنيا، حياة واحدة اخرى. الناس ما كيخافوش من عقاب الله، الناس ما كيخافوش من الغضب ديال الله سبحانه وتعالى. وسبحانه على واحد الموقع هذا. وشوفي اسماء بلا والو. لا لا، ما نذكر لا اسماء لا والو. OK. شوفي، حنا واخا ما عندناش يوتيوب نحطوا فيها شي حاجه، هذا ال live دابا تلقايه محطوط في اليوتيوب. اليوتيوب ديرها زينه، كلشي تيتحط، يا عندك قناة يا ما عندكش قناه. OK، وحنا دوك اللايفات كلهم تيبقاو في الارشيف. انا بلا ما نذكر اسماء، كاينين جوج الناس طلعوا، وانا شوفي بدي نحط ال preuve، نحطهم هكا، جوج اسماء اللي انت عارفاهم مزيان وحنا عارفينهم، هاد الناس كلهم عارفينهم. وتقالت في ال live. معنا ال live ديال اختي. راه شفت هذوك اللايفات، شفت كلشي شفت. OK، الواحد يكذب على الميت والميت ما باقيش تكذبوا عليه، راه كلشي مسجل كلشي. وساعات انايا غادي نجلس نبقى نقول لك لا انا قلت، لا ما قلت. اليوتيوب غتحط عنوان، غتحطي مثلا شكون اللي قال القايده غيتا عندها بنت، غادي تطلع لك فيديوهات ومنهم الفيديو ديالي انا وتامر، وشكون اللي قال وشكون اللي قال سكتوا، علاش تقولوا الهضرة وعلاش ما حنا ماشي شغلنا وداك الشيء. وانت اختي راه ما عندكش الوالده، ما عندكش الوالده. مع لقاش gynécologue، مع الاطباء هنايا هما اللي كيديروا لنا السكانيرات عن بعد. دابا البنت عندي 17 عام وشارفه و بنات مازال زعما اش نقول لهم؟ ما عرفتش ما والناس بقوة اللي خايبين. انا وتامر طلعت وتنهضروا مع هاد الناس، نقولوا لهم سمعنا، واخا حنا ما باقيش نهضروا معاهم، وتنقول لهم واش هذا بعد بنادم ولا هاد بنادم بايمشي قال لك يجيب البنت اللي هي ماشي بنت، زعما انت بنتك، وبيمشي ويجيب شوف تيفي وشوف بيبي وشوف عنديش اصلا. وكل شيء باش يجي ويدير معاه استقبال ويهضر ويقول ولا انتم مالكم بعدا، واش بنتها ولا بنت؟ انا كون كانت عندي بنت اصلا، علاش نمشي نحطها عند عائلة في الرباط؟ نمشي نحطها عند والديا، اش نحطها انا في الرباط؟ mais sont malades، mais sont vraiment. انا كنقرا l'école ديالي. زوينه زوينة غيتا، زوينه، واعره، تتحمق بزاف. اختي تتحمق. واش غنقول لك؟ شكون بنت؟ بنت زوينة وكتبان لي وكتربيها واحد العائله. تتحمق بالزين ولاباس عليها، عندك الناس لاباس عليهم. الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. ويجيبوها يديروا معاها استجواب وهذا عرفتي. كل ديال les hôtesses de l'air كي ندير انا؟ غادي نحمل كرشي لفمي وكنقرا hôtesse de l'air. ما فهمتش، ما فهمتش انا كاين شي école تقبلني بكرشي.